السلام عليكم متابعين، احطوا لايك سبسكرايب بالكومنت شير اشعارات. واحد اللعبه اللي طلبت مني بزاف، قالت لي واحده البنت صاحبتي من العائله باش ندير لها هاد اللعبه. قالت لي جيري جراني اكيد غادي تعجب بزاف الناس وانا متحمسه باش تجريها. مع انا فايت لي خرجت منها بزاف المرات ولكن جراني بكاع ما كاينه. فاليوم غادي نخرج قدامكم ومتاكده كاملكم انكم غادي تحطوا لايك وسبسكرايب والكومنت والشير والاشعارات وهادشي كاملو في 5 ثواني. 1 2 3 4 5. اكيد درتو دابا لايك وسبسكرايب وفي هادشي الثواني وفعلتوا جرس التنبيهات. اكيد فدابا خليكم مع المقطع، انا متحمسه بزاف. وهاني ما رجعت لكم غادي نوصل الصوت ديال اللعبه كيعجبني. هاني دابا نقصت الصوت ما كايناش في الدار. المهم دابا غادي نقص تما. فانا خايفه بزاف. انا رجع لكم من ما يدخلوني. هاني من ما رجعت لكم وظهر لي داعي يعني يوم الاول لحظه واحد يعني اليوم الاول بوحدتي دابا اللي كاينه في الدار خرجوا خلاوني نشدو. دابا بوحدتي اللي كاينه في الدار في اللعبه بطبيعه الحال خاصني باش نخرج نمشي دابا نطلع للفوق ونحط هذا المفتاح في واحد الغرفه باش نخرج من هذا البيت في اسرع وقت. بطبيعه الحال ماشي هنايا. اول حاجه تنقلبوا البيت كاملو خاصنا باش نلقاو شي حاجه مفيده اللي تعاوننا. فانا بزاف المرات فيت لي خرجت مع جراني، فاليوم اعتبروا راسكم غادي تشوفوا المشهد ديال الخروج. درنا ما خرجت في الاول مره، نخرج ثاني مره. هذا بأنا هنا عندي جهة سياقة كنديرو بحال هكا. هذا فينا باب وي التي تنطلع للفوق ونحطها بطبيعة الحال. هذا كاين يلا تحل هو سندرينا. نسيت هو الحقيقة ان هذا الكتاب اللي مكتوب على سندرينا هو اللي في واحد الجزء من لعبة سندرينا، واللي متوقع اني غادي نلعب لعبة سندرينا ما غاديش نلعبها وللأبد لان ما نسيتش نختار ولا لا ما عرفتش الطريقة. المهم انا خايفة بزاف داي لأنه نسيت أتأكد من خاصة من بعد القناة. أولي رميت الساروت وباقي كاع ما حليت بيه. يلا رميت الساروت دابا ونمشي نجيب هذا اللي كنت باغا باش نحل به واللي هو هذا. كاملكم منين تبداو قراني شابتر غادي نخلي لكم اللعبة في صندوق الوصف وسميتها اكيد يا ماما. ان البعض ديالكم واحد واش غادي تدخلوا الرابط. نسيت هاد البلاصه غادي باش نمشي لهاد البلاصه لانكم ملي تشتركوا في بزاف القنوات ما تيخليوكم. وي داك اللي كنت باغا يا سلام. تنحتاجو هذا بطبيعه الحال. شوفوا تعلموا مني، شوفوا انظر الي، انا سوف اعلمكم. يس غادي نخرج اليوم بكري من هاد الدار نحط
هذا هو اللي خصني باش نجيب الادوات باش نقتلو. بطبيعة الحال نسيت من نحل الباب من ديك الجهة. غادي نمشيو نجيب الادوات اللي خاصنا. اول حاجه غادي نجيبو هادي تعلموا مني. تعلموا شوفوا كي خاصكم باش ديروه في المره الجايه. تنحطوا هادي هنا تنمشيو تنزلوا لتحت. تعلموا مني والا سوف تندمون لانكم لم تتعلموا مني. توكم لم ولا نعم احتناهم. غادي نمشيو لهنا. مكيناش جراني في الدار. تنقلبو هنا ويب الحاجة اللي كنت تنتسنى حتى هي. شتو تنقول لكم انني غادي نفوز ما تتيقونيش. المهم شوفوا انا خايفه بزاف الصراحه ما نكذبش عليكم. او لا اول مره ان شاء الله غادي نخرج من جراني وانا تنزل الفيديو اول مره. تاني حاجه شوفوا قتلتهم سنيت هربت باش ما يعرفون. اصلا هما ما غاديش يجيو دابا من الدار. يا رب نخرج من جراني ونخرج من هذا المكان. غادي نجرب ادي في الباب حيت اكيد ما غاديش ما يقلق تخصني الساروت. المهم يا ربي نفوز في هذا الجيم. اول حاجه غادي نمشي نطلع للفوق. ما درت كلشي هاداك الشيء. شوت كاع هشوفو شوت شي حاجه شوت جان صح ولا شوت جان؟ تقول الاولى ولا الثانيه؟ شوت جان هي الاولى. شوت جون هي الثانيه. تقول لكم صح باش نعرفكم واش محترفين بالفرنسي. عششكم من دحين الاولى ما غاديش تطلع واقيلا الغشه صحيح. يلا شوفوا باش يخرج لي شي حاجه صحيحه. نشوف الثانيه اكيد. نشوف انايا نمشي نقلب هنا. اش هو بعد هذا؟ ما عرفتوش هذا كاين انه شي حاجه ما عرفتش شنو هي. بلاتي لما كانتش هذيك غادي نجربوا انا وانتم واحد الحاجه ما عمرني ما جربتها. المهم غادي نحاولوا باش نجربوها
مو حلوش غادي تصدق. المهم غادي نجربها. غنشوفكم غادي ننزل لتحت حدا الباب. لما جينا تحت كاع ما غاديش ننزلو ليه. انا شاكه اننا اليوم غادي نخرجوا من الباب ان شاء الله. شفتو كانت عندي صحيحه تحيد هذاك القفل. شفتو اول مره نقدر نخرج من الباب. بلاتي نشوفوا اشنو كاينين هنايا، شي حاجه تفيد ولا لا. غادي تفيد اليوم. وقيله غادي نخرج اول مره من الباب. هنايا خاصنا باش نجيبو واحد الحاجه كنقطعوها. ما عرفتش شكون هاد الحاجه. ادوات ديال الباب خايفه بزاف حيت لا قربت غادي نخسر الكون. التواليت وننزلو لتحت كاع. بطبيعة الحال كاملكم غادي تشوفوا الباب وغادي تقولوا لي برافو عليك قربنا باش نخرجوا كاملنا. يا بقى ليا غير نحط هذه تماك ونجيب المفتاح. نسيت ناقصني باش نهز هادي. يا ربي نخرج دابا من الباب. يا رب يا رب يا رب. الحاجة اللي كنت تسمع أكيد ما عرفتش. المهم غاديش نستنزلها. المهم غادي نحط تماك لكم الحاجة اللي كنت مع الظرف غادي نشوف اشنو كاين. اما ما تعرف تكون حاجة تقدر تفيدني بالخروج. المهم بقى ليا والو نخرج. بقى ليا والو نختار الخير ولكن كنت الطريق ديال الناس
اليوم أول مرة غادي نعلن عليها وماشي غير في اليوتيوب، غادي نخرج من الباب. هادي ما غاديش نحتاجها من بعد الآن. فينا هي ديك الحاجة اللي كنت غادي نضطر باش نطلع عليها. يا سلام، انا فرحانه بزاف حيت اول مره غادي نخرج قدامكم باش ما تقولوا لي اميره كاع ما خرجتي. هاني شوفوا كي غادي نخرج دابا، اول مره غادي تشوفوا يعني اميره اللي غادي تخرج وما غاديش تبقى. غادي نحط اخر حاجه اللي غادي تعاوني في الغراج، ها هو الباب وكل شيء له. غادي نخرج ياكم نحط هادي ياك صح. انا ما غاديش نكتب 1 2 3 خروج من هذا البيت. باي باي. خرجت من هذا الدار ديال جراني، واللي بغى الجزء الثاني وشوفوا جراني يلا جايه ومصدوم راجل جراني. فين هو؟ خرج الباب محلول. اشنو واقع؟ شكون اللي خرج؟ وهادي كانت الحلقه، ما تنساوش اللايك والسبسكرايب. تعذبت بزاف خرجت كما شفتوا انا اللي خرجت. ما عرفت كي درت تخرجت، ما عرفت كي درت شفت راجل جراني كي تصدموا. جراني جالسه في السياره تشوف. اول مره غادي نخرج من جراني شابتر. لو وصل هذا الفيديو ل 20 لايك غادي ندير الجزء الثاني. باي باي.